انا هنا عند المتحف الافريقي، شايفينه ده؟ حسب ما سمعت ان ده اوباما بناه قبل ما يمشي على طول. مكلف ملايين او بلايين، مش عارفه، سمعت مكلف قد كده. والشجر الحلو اهو. طبعا انا مش هخش جوه عشان ما فيهوش حاجه، بيقولوا كله صور، وبصراحه انا مش بتاعت متاحف. متاحف بتتفتح، بس الشجر ده الشيربس ده تحفه. كده شجره افريقيه يعني، بس الشجر الابيض ده شجره بني تقريبا، دي شجره تبع الافريقيه برضه، تبع المتحف. شجره افريقيه يعني كله ابيض الا انت يا افريقيه، يا بيضه يا خضراء يا حمراء يا زرقاء، عشان محدش يقول حاجه. تجري يا بت. المنظر يعني غريب شويه. دي يعني مش عارفه جايبينها منين، دي تقريبا الشجره دي جايبينها من افريقيا. ايه الجمال ده؟ شايفين؟ انا كاني ماشيه في القصر. مش عارفه الصوره ليه بتضلم كده مع نفسها.